اهلا بيكم في السيشن الاولى من جيم اي اي. احنا في السيشنز دي هنعمل ايه؟ ببساطة احنا في كتاب اسمه AI for Games. الكتاب ده بيشرح المودلز والتكنيكس للاي اي اللي نقدر ننفذها في الجيمز. آه آه بيشرح الثيوري اللي وراها وكمان الامبلمنتيشن للالجوريزم دوت. لو تلاحظوا خلال الفترة اللي فاتت انا كنت بنزل بوستس على لينكد ان، دي كانت بتتضمن شابتر 1 وشابتر 2 في الكتاب دوت، ولينكس للبوست دي هتلاقوها في الديسكريبشن تحت. بداية من شابتر 3 الكتاب بيبدأ يدخل كود وإمبلمنتيشن للألجوريزم اللي بيشرحه، فإن احنا نوضح الحاجة ديت في صورة تكست عشان نشرحها في صورة تكست هتكون مش كافية، فبالتالي هنلجأ للفيديوز. طيب، حضرتك هتكسبكت مني ايه خلال السيشنز ديت؟ اولا هي مش لانجوج توتوريال، احنا مش جايين نتعلم لانجوج معينه سواء اللي كنا هنستخدمها في الامبلمنتيشن، برضه مش جايين نتعلم انجن معين ايا كان الانجن اللي احنا نستخدمه او حتى لو كان كونسول ابلكيشن، وبرضه مش توتوريال عن ازاي ان احنا ممكن نعمل لعب. ببساطة السيشنز هتكون AI oriented و implementation oriented، يعني احنا جايين نفهم الموديل ده الثيوري وراه عاملة ازاي، ونطبق الالجوريزم بتاعه بالتكنولوجيا اللي متاحة معانا والفهم اللي احنا وصلنا له. كمان انا هحاول اخلي السيشنز مدتها 5 دقايق. برضو انا باكسبكت من حضرتك شوية حاجات. اول حاجه هي الكونتريبيوشن، انا هكون مبسوط جدا لو ابتدينا نقرا الكتاب دوت مع بعض ونشرحه سوا ونفهمه سوا ونعمل امبلمنتيشن مع بعض. تاني حاجه هو الفيدباك باستمرار، لان انا ببساطه لو بشرح حاجات بطريقه مش مفهومه او انا بقول اي كلام وخلاص، فانا مش هعرف الكلام دوت غير من الفيدباك المستمر، فبالتالي السيشنز اللي جايه تتحسن. واخر حاجه هي information وشيرنج knowledge، فحضرتك لو عندك خبره في هذا المجال وتشير معانا النوليدج دي هتكون حاجه حلوه جدا ومفيده لينا كلنا. شكرا، كده اكون خلصت سيشن 1 واستناكم في السيشن الجاي.